تدري ليه؟ عشان اتكلم من بدري شويه. احنا يمكن من اول لقطيه بعد الماتش على طول نزلنا الشارع. مش نفس الصوت. يمكن نزلنا الشارع بعد القضيه على طول، بعد موضوع الماتش. ما كانش في ناس كتير بتنزل معانا، يمكن كنا لوحدنا في الشارع. كنا قليلين، ما كانش في حد واقف معانا. بعد كده استنينا ميعاد الحكم. اول ما طلع القرار بورسعيد بدات تشتت، الناس كلها بدات تنزل كده المظلومين. واحده واحده كل بورسعيد بقى مع القضيه. قضيه ناس مظلومه لغايه قبل الحكم كانت قضيه ناس مظلومه. الناس كلها حست بيها، وقف وراها. بعد كده طلع الحكم الظالم 21 واحد بالاعدام. احنا مش عارفين الحكم دوت له اي حيثيات، اي دلائل، مش عارفين له اي حاجه. بقينا الناس بدات تقف عند السجن. بعد الحكم الناس جرت عند السجن تحسس الناس المظلومه انها جنبهم، تقف معاهم. ما كانش حد بلطجي، ما كانش حد معاه سلاح، ما كانش حد بيهجم على السجن. اللي حصل ان احنا اتضربنا بالنار والناس ماتت. الناس ماتت من الداخليه، من الاخوان، من اي حد، بس الناس ماتت. بقى عندنا ناس شهداء وناس اتظلم. قضيتين هنكمل فيهم ونفضل ماشيين فيهم. نزلنا كل جمعه بمسير وكنا مع الناس اللي ماتت وبنطرد بالناس المظلوم، بس للاسف ما كانش حد بيسمعنا. تقريبا كنا بنشحت عطف الاعلام، لو اي حد يطلع يقول دول مظلومين او دول شهداء. بعد كده قلنا نصبر نخطط ان احنا نبدا نحشد الناس تاني ونفكر الناس بالقضيه تاني. وقفنا في الشارع بعد ما نزلنا، صبرنا شويه، استنينا المواضيع للاسف ما كانش حد بيبص لنا، ما حدش عايز يسمع علينا، كاننا بنكلم نفسنا. بعد كده فكرنا ان احنا نستخدم وسيله الضغط اللي هم بيسمعوها او اللي هم بيحبوها. وزعنا منشور يوم 14/2 لقينا فيه عصيان مدني. الناس كلها اتضمنت معانا، والناس كلها اتكتفت معانا، يمكن بورسعيد كلها وقفت معانا. يوم 14/2 احنا اول ناس وزعنا ورقه بمنشور لعصيان مدني، اول ناس ساعتنا. الشعب كله اتضمن معانا، بورسعيد كلها وقفت معانا، شباب وعمال وكل حاجه. ونجح العصيان المدني، مصر كلها كانت بتتكلم عنه. يمكن اول عصيان مدني ينجح من سنه 19 عشان بورسعيد كلها كانت مترابطه وكل همها حاجه واحده، حق المظلوم والشهيد. مش عايزين اي حاجه اللي يطلع من النظام اللي هو يقال علينا بلطجيه تاني. بعد كل ده مصر كلها بتتباهى فينا وبتتفاخر بينا، ويطلع النظام يقول بلطجيه. ده كان طبعا اتهام غبي والنظام فات. اللي احنا عملنا حاجه بدأنا ان احنا نقف ونفكر تاني ان احنا نلم الناس معانا. والناس كلها نزلت ومظاهرات، الناس كلها كان كل همها حاجه واحده بس، حق اللي مات وحق المظلوم. ومش هنمشي لما نجيب حق اللي مات وحق المظلوم. ومكملين في العصيان المدني، مكملين في كل حاجه، مكملين في كل وطننا لغايه ما نجيب حق اللي مات وحق المظلوم. بس مش هنكمل لوحدنا، احنا هنفضل مصدر القوه للجمهور، والجمهور هو اللي بيقوينا. مفيش دراسه، مفيش تعليم، مفيش اي حاجه غير بعد ما غير 9/3 ناخد حق المظلوم وحق الشهيد، ومش هنسيب حق اي حاجه منه. سمعنا اتهامات كتير، يمكن يوم ما نزلناش الاستثمار اتقال علينا ان احنا هبطنا. كان تاني يوم كل الجرين يجري قدام الاستثمار اتقفل. ضربت لاقي متخلف يقول حاجه زي دي، لان الناس كلها عارفه احنا ايه. فاحنا هنكلف موقفين، مظلوم وشهيد، مش هنسيب اي حاجه منهم.
احنا بس عايزين كل الناس تبقى معانا ورانا في حاجتين، حق المظلوم والشهيد، وهنفضل مكملين فيه في الشارع ومش هنهبط ومش هنكل ولا نمت. بس شوف